السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، كيف حالكم؟ بخير؟ مزيان. اذا اليوم la correction ديال les exercices ديال les étincelles، من طبيعة الحال la page 63 et la page 65. Donc قبل ما نبداو، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتشاركوا الفيديو مع الاصحاب والحباب باش كلشي يستافد، كلشي يتميز، كلشي يتفوق، كلشي يكون ممتاز في الفيزياء ان شاء الله تبارك وتعالى. وكما قلنا، ما غاديش نديرو غير les exercices، ما غاديش نديرو على correction ديال les exercices، نديرو les contrôles وغنديرو la leçon، نديرو ال résumé ديالو ونبداو. Pour chaque ligne. مزيان اسيدي. Pour identifier l'existence de quelques ions، باش نعرفوا الوجود ديال بعض les ions métalliques، on utilise les ions métalliques اللي عندنا، مثلا Fe2+، Fe3+، Al3+، Zn2+. هادو باش نعرفوهم راه كاين شي واحد منهم في solution، شنو خصنا نديرو؟ واش كنديرو la soude ولا كنديرو nitrate d'argent ولا كنديرو le papier؟ Donc on utilise la soude. ممكن تقول لي حتى le nitrate d'argent استاذ قريناه، ولكن هذا ما كنكشفوش به على les ions، لاننا كنكشفو به على Cl-، و Cl- ماشي ion métallique، هو ايون ولكن ماشي métallique، ماشي فلزي. واضح؟ Donc la bonne réponse هو A. مزيان. Pour identifier les ions chlorure en solution، on utilise. باش نعرفوا راه كاين les ions ديال الكلور Cl- في واحد la solution، في واحد الكاس اللي فيه واحد المحلول، donc واش غنستعملوا ال chlorhydrique ولا غنستعملوا la soude ولا غنستعملوا nitrate d'argent؟ Donc غنستعملوا le nitrate d'argent، هو اللي كنكشفوا به على Cl-. Lorsqu'on ajoute la solution de nitrate d'argent، ملي كنضيفو le nitrate d'argent، عندنا واحد la solution وضفنا فيه le nitrate d'argent، هاد la solution فيه شنو كاين فيه؟ فيه Cl- وضفنا ليه le nitrate d'argent، واش غتكون لنا واحد précipité ابيض فقط، ولا واحد précipité بيض كيولي اسود بوجود les rayons ديال الشمس، ولا un précipité vert؟ Donc كتكون لينا un précipité blanc qui noircit à la lumière. Donc هذا هو la bonne réponse. يعني ملي كنبغيو نكشفو على Cl- كنضيفو le nitrate d'argent، كتكون لنا واحد الراسب كي داير؟ ابيض، كتكون لنا راسب ابيض. ملي كنعرضوه للاشعه ديال الشمس، les rayons solaires، داك هذا الراسب هذا كيولي اسود، noircit à la lumière. هذا هو المعنى ديالو. L'hydroxyde de fer 2 est un précipité de couleur fer 2. كي داير la couleur ديالو؟ واش عنده la couleur de la rouille ولا verte ولا bleue؟ Donc عنده la couleur verte، عقلوا عليها. هيدروكسيد ديال le fer 2 عنده la couleur verte، اللون الاخضر. Pour chaque ligne du tableau، indiquez là les bonnes réponses. La solution qui contient les ions ou l'ion Ce2+، شكون هو le tube à essai اللي فيه Ce2+؟ Ce2+ كيعطينا اللون ازرق، donc A. هذا لا وهذا لا. Très bien. La soude، نضيفو هنا la soude وعندنا واحد la solution testée، هو اللي كنقلبو عليه. شوف الراسب كي ولا vert، اللون ديالو اخضر، اللون ديالو vert. La solution testée contient les ions Ce2+. واش فيه les ions Ce2+ ولا Fe2+ ولا Zn2+؟ Donc هادشي خصنا نعرفو الالوان. الا كان الراسب اخضر راه Fe2+، كان ازرق راه Ce2+، كان ابيض راه Zn2+. ولكن هنا عندنا الراسب اخضر. الا كان هذا الشيء خضر، الا كان خضر، بان لكم خضر راه Fe2+، بان لكم ازرق راه Ce2+. انتم باش تفهموا. La lumière، précipité noircit à la lumière. يلاه شفنا قبيلات، قلنا شكون هو داك ال précipité اللي كي noircit à la lumière؟ هو le précipité est le chlorure d'argent، هو AgCl. صافي، عقلوا عليها. اذا دائما précipité تشوف noir، blanc noircit à la lumière، راه كنهضروا على AgCl اللي هي chlorure d'argent. Très bien. واخيرا اخر exercice. Ensuite, donc نبداو من l'exercice 11، واخا الكتابة ما واضحاش شوية ولكن ماشي مشكل، راها غادا نقراوها ان شاء الله. الصورة ما صورناهاش مزيان. Choisir le mot adéquat، الكلمة المناسبة. Un précipité bleu se forme avec la soude et Ce2+. باينة ديما Ce2+ اللي كتعطينا راسب الازرق. La couleur bleue de la solution de sulfate de cuivre est due aux ions cuivre. Oui, les ions ديال ال cuivre هما اللي كيعطيونا الراسب الازرق دائما. La soude contient des ions Na+، ماشي Na2+. La soude هي Na، فيها les ions Na+، ماشي Na2+، عقلوا عليها مزيان. La soude ne réagit avec une solution de chlorure de sodium. ما تفاعلش معاه من طبيعة الحال، لأن فيه الصوديوم وفيه Cl moins، ما عندها حتى علاقة به. Très bien. Électroneutralité des solutions. On prépare deux solutions aqueuses. Une solution de chlorure de sodium ou une solution de chlorure de cuivre 2. Donnez les formules des ions contenus dans chaque solution. Donc هذا فيه كلورور يعني فيه Cl-. شنو فيه اخر؟ فيه الصوديوم يعني فيه Na+. غنقلو عليها ال solution الاول. ال solution الثاني شنو فيه؟ فيه الكلور يعني فيه Cl- وفيه Ce2+، يعني الايون ديال Ce2+. Donc عندنا جوج les solutions، عندنا ال solution الاول فيه Cl- و Na+، ياك. ال solution الثاني عندنا فيه Cl- وعندنا فيه Ce2+. هذا سميتو هي هادي وهذا سميتو هي هادي. La solution de chlorure de sodium contient. دابا نحتاجو الحساب، تعطوني واحد ال minute الله يرضي عليكم. باش غندير هكا وغندير هكا، ne pas enregistrer، وغنجيو لهاد الورقة هادي مزيان، لا هكا نجيبوها هنا باش ندونو فيها. Donc عندنا هاد la solution هذا de chlorure de sodium. فين هو chlorure de sodium؟ هو هذا. ناسي اجي سمحي لنا نكتبو، الله يجازيك بخير، سمحي لنا نكتبو مزيان. Donc عندنا في هاد la solution Cl moins و Na plus بنفس العدد، عندنا بنفس الشحنه، صافي. Donc بنفس العدد. Donc الا كانوا عندي contenant 2 10 exposant des fois 10 exposant 20، يعني هادي اش كتساوي؟ هي جوج ومن بعد منها 20 zéro، يعني من هنا حتى لهنا خصنا نديرو 20 zéro، وقراها 20 zéro، جوج من بعد، يعني واحد العدد هائل ديال Cl. Donc justifier، قال لك الا كان فيها هاد la solution هذا contient la solution de chlorure de sodium contient 2 10 exposant 20 ions de sodium، يعني فيه هادو ديال Na plus. Donc شحال غادي يكون فيه ديال Cl moins؟ هو اللي تنقلبوا عليه. شحال غادي يكون فيه؟ غيكون فيه نفس العدد، غيكون فيه هذا العدد هو نفسه. علاش؟ لان la solution عندنا فيه les ions ديال Cl moins كيساويو les ions ديال Na plus. Donc هذا la question 2 حنا جاوبنا عليه. La question 3. Ensuite la solution la justification، لان les ions égaux، le nombre des ions sont égaux. استسمح. La solution de chlorure de cuivre، دابا ال solution الثاني شنو عندنا فيه؟ عندنا فيه Cl moins وعندنا فيه Ce2 plus. لاحظتوا هنا عندنا جوج les ions و la solution خصو يكون neutre. Donc باش يكون neutre خص les charges هاد الجوج نضربوها هنا باش يولي عندنا deux charges moins، وهنا عندنا deux charges plus، c'est clair. Donc هنا la justification في la question اللي قبل نقولوا car les solutions sont neutres. Neutres يعني ان المحاليل تكون محايده، يعني العدد ديال الشحن السالبي كيكون كيساوي العدد ديال الشحن الموجبه. دابا هنا لقاو فرق ما بين les ions في la question 3. قال لك اسيدي ان la solution de chlorure de sodium il contient 2 10 exposant 20 ions de cuivre، يعني فيه 10 exposant 20 ديال Ce2 plus، وشحال غادي يكون فيه ديال Cl moins، علما ان هذا عندنا جوج، donc غيكون فيه جوج fois 2 هادي 10 exposant 20، donc غيكون فيه 4 10 exposant 20. صافي تبارك الله عليكم. ولا واقيلا خطأنا ياك؟ علاش؟ لان يكون فيه ال double ديال هاد وهذاك، وهذيك الاجابة صحيحه، يكون فيه ال double ديال هاد العدد هذا. صافي هي 4 fois 10 exposant 20. Très bien. ايوا نكملو سيدي مزيان سالينا. Justifier car les solutions sont neutres. Neutre. Neutre. يعني محايدة. Ensuite, la photo ci-dessous présente trois types. Ah, les trois types. Contenant chacun un précipité obtenu après ajout d'un détecteur permettant de mettre en évidence la présence d'un ion. يعني احنا دابا كانوا عندنا les ions، كان عندنا واحد la solution، كل solution فيه واحد les ions، وضفنا داك détecteur اللي غنعرفوا به les ions. Donner la couleur de chaque précipité. Donc هذا la couleur ديالو verte، وهذا la couleur ديالو bleue، وهذا la couleur ديالو كما كتشوفوا la couleur de la rouille. C'est clair. Quel est le détecteur utilisé؟ شنو هو ال détecteur اللي كنعرفوا به les ions؟ Le détecteur utilisé est NaOH اللي هو la soude. La soude. C'est clair. Attribuer à chaque couleur de précipité des ions. Donc هذا précipité بما انه vert راه Fe2+، الاول، الثاني بما انه زرق راه Cu2+، والثالث بما ان عنده la couleur ديال la rouille راه Fe3+. Donner le nom et la formule de chaque ion. شنو هنا attribuer à chaque couleur de précipité l'ion correspondant. Donner le nom et la formule chimique. المهم هذا راه هنا طلب منا السميات، اسماء عفوا، ماشي les formules ديال les ions. هادشي علاش هاد les formules غتجي من بعد. Donc هادشي علاش ناخدو هاد الورقة باش نجاوبو هنا على la question 3. عندنا هذاك اللي عنده la couleur verte راه l'ion de fer 2، يعني l'ion ديال le fer. واللي عنده le bleu، عنده la couleur bleue، راه l'ion de cuivre. واللي عنده la couleur ديال la rouille راه l'ion de quoi ديال le fer، ولكن le fer 3. مزيان ندوزو la question الرابع. Donner le nom. Donc هذاك donner le nom، حنا نقيلو نعطيو le nom. Attribuer à chaque couleur de précipité l'ion correspondant, l'ion de fer. المهم هذا le vert راه، المهم هادشي تعاودو تكتبوه هنا. الحاجة اللي غتزيدو انا نزيدها هنا، الحاجة اللي غتزيدو على هادشي هي ان هذا الرمز ديالو هو Fe2+، وهذا الرمز هذا 4، هذا la réponse 4، ضيفو على 3 هذا، وهذا Cu2+، وهذا Fe3+. La question 4. Pour chaque précipité, écrire l'équation. دابا la question 5. نكتبو l'équation ديال كل واحد. الاول كان عندنا Fe2+، شنو ضفنا ليه؟ OH-. شنو غيتكون لينا؟ كيتكون لينا FeOH OH2. الثاني l'équation ديال الثاني كانت عندنا Cu2+ plus OH-، شنو عطانا؟ عطانا Fe، اش من Fe؟ Cu، عطانا CuOH OH2. والثالث شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا Fe3+ plus OH-، اش كينتج عليها؟ كينتج عليها Fe3+ plus، اش من Fe3+؟ شي الزربه، لحقاش لاحظت راني طولت عليكم في هذا الفيديو، بديت كنزرب شوية. Donc كينتج FeOH3، وكنزيدو هنا جوج وكنزيدو هنا جوج، كنزيدو هنا 3 pour équilibrer l'équation. صافي، تبارك الله عليكم. D'accord، donc ندوزو فين؟ ندوزو لهنا، مبقاش بزاف باش نساليو. 14، nommer une solution. Donc باش نشرحو هاد الهضره غنحتاجو لهاد الوريقه هادي، غنجيبوها لهنا. لا بغات تجي، ما بغاتش تجي، غنشدوها وغنديرو ليها هكا هكا. اجي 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 هنا، اجي هنا، voilà. شتي، عارفك انت شويه فيك شويه العكس. اجي هنا، صافي، مزيان. دابا انت ظريفه، واخا. ودابا عطيوني شويه، عطوني دماغكم. زيد قربوا هادي هنا، مزيان، واخا. ونجيو نخليو هادي هنا. Donc عندنا واحد la solution S، ها هو عندنا واحد la solution S سميتو S، ياك؟ Au cours d'une séance d'évaluation، في واحد الحصه ديال التقويم، الاستاذ le professeur ديال physique chimie a mis à la disposition de سارة، عطا واحد التلميذ سارة une solution S، هو هذا اللي كنهضروا عليه، و deux tubes à essai، عطاه جوج الانابيب ديال الاختبار، الانبوب الاول والانبوب الثاني. ديما حاول ملي يكون عندك un exercice هكا حاول تكتبو ترسمو باش تفهم. وعطاه جوج les tubes à essai، deux tubes à essai et une solution de la soude، وعطاه واحد la solution ديال la soude، يعني عطاه واحد القنينه. شنو في هذيك القنينه؟ فيها la soude، ياك؟ وعطاها une solution de nitrate d'argent، وعطاها واحد القنينه، شنو فيها؟ فيها le nitrate d'argent، c'est clair؟ Nitrate d'argent. Et lui demande d'identifier les ions contenus dans la solution S. وطلب منها تعرف شنو هما les ions اللي كاين هنا. C'est clair؟ Et de donner un nom à cette solution. وفي النهاية تعطينا الاسم ديال هاد la solution. واخا. Donc سارة اش دارت؟ Dans le premier tube à essai، donc حنا نفترضوا ان ال tube الاول هو هذا. لا، نديرو ال tube الاول هو هذا اللي حدا le nitrate d'argent. Le nitrate d'argent، la formule chimique ديالو هي Ag plus NaO3 moins. هذا هو le nitrate d'argent، عقلوا عليها. La soude راه معروفه، Na plus OH moins ou bien HO moins. دابا ساره خدات واحد العينه من هاد la solution، ضافتها هنا، ياك؟ درتها هنا في هاد le tube. Donc حنا ولات عندنا واحد العينه من la solution S1، وشدتها وضافت عليها le nitrate d'argent، ضافت عليها واحد الكميه ديال le nitrate d'argent، ولا عندنا هاد la solution اللي دابا. صافي، هاد la solution هذا ها solution 1، un précipité blanc qui noircit. فلاحظت ان تكون واحد ال précipité blanc، تكون واحد الراسب ابيض qui noircit à la lumière. عقلوا معايا، عطانا précipité blanc، يعني راسب ابيض، noircit à la lumière، يعني ملي ضفنا هاد nitrate d'argent تكون لنا واحد الراسب. حنا كنعرفوا انه ملي كتكون لنا واحد الراسب، حنا بديت كنعرف الاجوبه دابا. اذا راه حنا هنا كشفنا على Cl moins، راه كاينه Cl moins هنا في هاد la solution. واخا، précipité vert. ومن بعد خدات واحد الكميه من هنا وضافتها هنا، دارتها في هاد le tube à essai، وشدتها وضافت عليها la soude، c'est clair؟ ملي ضافت عليها la soude تكون لنا واحد ال précipité هنا اللون ديالو vert، راسب اخضر. Donc بما انه راسب اخضر راه Fe2+. حنا بدينا نعرفوا الاجوبه بلا ما يطلبوا منا، وباينه شنو يطلبوا منا. قلنا نعطيو الاسم ديال هذا الايون ويعطي له ال symbole ديالو ويعطيني في النهايه ثاني نفس الشيء بالنسبه له، في النهايه يعطيني la solution. Voilà، donc ها هما les questions. نجيو لهادي. Donc la question الاول: quel ion métallique est contenu dans la solution S؟ Donc la question الاول: la solution contient l'ion métallique Fe2+. زيد، écrire l'équation de précipité. Donc Fe2+، ملي ضفت ليها انا NaOH، يعني هي OH moins، OH moins هنا، OH moins، تكون لي داك ال précipité اللي فيه Fe. OH OH2. Voilà. Quel autre ion contenu dans la solution S؟ La question الثانية. كاين Cl-، هو داك précipité noir اللي عطانا précipité noir، donc c'est Cl-. Très bien. وكتب ثاني شنو كاين؟ Voilà، ما قالش l'équation. 3. Écrire l'équation de précipité de cet ion. L'équation ديال هذا كيفاش كون؟ كان عندنا Cl-، شنو ضفنا ليه؟ Le nitrate d'argent. شنو فيه؟ فيه Hg+. شنو تكون لينا؟ تكون لينا HgCl. Trouver le nom de cette solution. Donc la solution، شنو les ions اللي كانوا فيه؟ كان فيه Cl- وفيه Fe2+. Donc la question 4، la solution كان فيه Fe2+ وكان فيه Cl-. كتعرفوا الاسم ديال هاد la solution، ياك؟ شنو كنسميوه؟ Chlorure. هيا نكتب هنا chlorure de fer 2. سهل هادشي، سهل، تبارك الله عليكم. باش ما نطولش عليكم هاد l'exercice، نخليكم تجاوبوا عليه. باين précipité blanc، donc écrire le symbole ديال l'ion. بما انه تكون précipité blanc، راه باين l'ion معروف. Donner le nom de réactif utilisé par Anis parmi l'eau de robinet et l'eau distillée, laquelle contient des ions chlorure. باين اللي يكون كيحتوي على ions les chlorures هو l'eau ديال robinet، c'est clair، لان فيه ال calcaire، c'est clair. Donc les ions اللي كشفنا عليهم راها باينه Cl-، و les réactifs شكون هما؟ Donc بما انه عطانا précipité blanc، هما Cl- و Hg، هادو هما les réactifs، c'est clair. ولا l'acide de شمن acide؟ هذا la solution de اللي كنستعملوه هو هذا اللي شفنا قبل باش نكشفو على Cl- اللي هو la solution de nitrate d'argent. كنتمنى تكونوا استفدتوا مزيان وبالتوفيق، وما تنساوش ديروا abonner في la chaîne باش يوصلكم la correction ديال les contrôles وديال les exercices اللي نديرو à part ديال الدرس، يعني ديال هذا الكتاب، باش تستافدوا، باش تفوقوا وتميزوا في ال physique ان شاء الله. بغينا كلشي يجيب 20 على 20. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.